Hi guys، اليوم اجاني ال SHEIN. اسا هلا بدي اخذ ال SHEIN. جيب ال SHEIN، اسا بدي افتحه. يا guys، انا بدي اشوف ماما شو اشترت لي. Wow، هاي الفستان، اسا بفرجيكم وبفتحها. وهي كمان لبس، بس ما فيكم تشوفوها. وهي كمان كلهم لبس، اكيد ما راح تقولوا ليش لبس. وهذا كمان لبس، لبس الطقم، شغلات هيك، يمكن كمان للصيفية كمان في. وهذا كمان نفسه. أنا شفت هذا يا guys. الساعة بعد شوي بدي جربها والبسها، بس هلا بدي ارجيكم كيف شكلها. هيدا الطقم، بس يمكن كبيرة شوي علي، باخدها بالصيفية. 12 seconds later. هذا الطقم لا إله، لحطه هون. وهذا الطقم كمان لإله هيك. هاي إلي، بحطهم هون. هذا كمان لونها، يعني هاي بنطلون، اي افكر هاي اكيد بنطلون. اوه بنطلون. هذا وهذا كمان بنطلون مثله. هذا كمان يمكن لإله إذا هداك انخزق. هذا أكيد طقمه لهيداك اللي هلا أجيت لكم إياه. هذا مفتوح. هذا كمان جاكيت، جاكيت. بيجامة. بيجامة. عم اضحك لانه كتير حلوين وبيضحكوا كمان. هاد وهذا اخر قطعة. وإسا في شغلة بدي ارجيكم اياه، بدكم تحبوه كتير، انتو بتتمنوه كلكم. يا ربي ما عم يفتح. هذا بس عنده طقم جوات، هذه الثمانية اللي طلعتها. هذا البنطلون. وعندي شغلة، هذا ساعة، ساعتي أكيد كنتوا تتمنوه كلكم. Wow، أنا شايفيته للساعة. هدول كلهم أمي اشتريتهم، مش أنا اشتريتهم. وشوفوا هاي الساعة، أنا حبيتها كتير. قلت لها ماما فيك تشتري لي إياها، فقالت بشتري لك إياها بكرة، فما لقيت غير اليوم اجت، فحبيتها كتير. يا guys، الساعة بدي قيسهم وبأرجيكم، okay؟ يلا. 3 days later. يا guys، الساعة لبست ثيابي وعم اجي لأرجيكم ال look. الساعة فكرتوني اجيت من الدرج، لا هالمرة اجيت من هالميل. لا لا لا. هلا شوفوا الثياب. Bye. هلا هذا الطقم رح نلبسه، بس هلا بدنا نلبسه. وشايفين هالطقم، هذا اخر طقم هذا، وهذا لبسته بعد هدوليك الطقمات. هذا ال look تبعي واللي عملته، وهي ال look يا guys، شوفوا حلوة. وهذا خلص يا guys، هذا اخر قطعة واللي عجبني اياها. اي اكتبوا لي بالتعليقات اي بنطلون او اي لبس عجبكم، ايه بعملكم الجزء الثاني. Okay يلا bye.